السلام عليكم يا شباب، برحب بكم في لقاء جديد من طبيبك الخاص. النهاردة هتكلم عن موضوع في غاية الأهمية وهو هارت ساوندز، أصوات عضلة القلب. كلنا كدكاترة بشريين بنحتاج نستخدم السماعة الطبية ونسمع أصوات القلب. برضو دكاترة العلاج الطبيعي أحيانا بيحب يطمن على القلب وسلامة القلب قبل ما يعمل بروسيديورز ممكن يبقى لها عبء على عضلة القلب. برضو التمريض بيحتاج ان هو يسمع اصوات القلب لمتابعة الحالات. موضوع في غاية الاهمية، ان شاء الله نستفيد منه. هارت ساوندز هتكلم على مستويين. المستوى الاول هو بيزكس اوف هارت ساوندز، وده ان شاء الله على حلقتين. وبعد كده هتكلم عن الادفانسد هارت ساوندز، ده هيبقى كلينيكال وهيبقى مهم اكتر لطلبة السنوات النهائية من كلية الطب. اهم معلومة بقولها قبل ما ادخل في تفاصيل الهارت ساوندز هي ان انا اعرف الهارت ساوند ده نورمال ولا اب نورمال. لما بحط السماعة هل ده نورمال ولا اب نورمال؟ ده اهم حاجة، مش عايزين تفاصيل اكتر من كده. ليه؟ لان اللي هيقدر يدقق في الاب نورماليتي بتاعة الهارت ويعرفها له ويعرف سببها ويعالجها هو دكتور الكارديولوجي او دكتور الباطنة. كل اللي يهمني اعرف ان ده نورمال ولا اب نورمال، والاب نورمال ده ما يعدينيش وابعته زي ما قلنا للدكتور المتخصص. هتكلم النهارده عن تعريف الهارت ساوندز، هتكلم عن علاقتها بالكاردياك سايكل، هتكلم عن اسباب الهارت ساوندز، هنسمع فين الهارت ساوندز، هتكلم عن الابنورماليتيز اوف ذا هارت ساوندز. في البدايه يعني ايه هارت ساوند؟ هارت ساوندز هي عباره عن ميكانيكال ويفز. اي صوت في الدنيا هو عباره عن ميكانيكال ويفز، سواء هارت ساوندز او any other sound. هي عباره عن ميكانيكال ويفز produced by vibration of the cardiac structures during the cardiac cycle. يعني هي عباره عن موجات ميكانيكيه ناتجه عن اهتزاز مكونات القلب في اثناء الكاردياك سايكل. طيب ايه هي الكاردياك سايكل؟ هي عباره عن الاحداث اللي بتحصل في القلب اثناء الدقه الواحده. حالا هتكلم عن تعريفها وعن اهم مراحلها. طبعا الهارت ساوندز دي ممكن تبقى نورمال ولا او اب نورمال، فانا لازم اكون فاهم كويس النورمال هارت ساوند. ايه هي الكاردياك سايكل؟ الكاردياك سايكل are a group of events that occur in the heart during one beat or events that occur in the heart from the start of one beat to the start of the other beat. يعني الأحداث اللي بتحصل في قلبك في أثناء الدقة الواحدة. الأحداث دي جزء منها ميكانيكال وهو ده اللي بيديك أصوات القلب، وجزء منها إلكتريكال، وفي عندنا كمان other events أيا كانت وهنتكلم عنها بالتفصيل مع الكاردياك سايكل later on. الكاردياك سايكل مدتها هو مدة الدقة الواحدة، يعني 8 من 10 ثانية، لما يبقى معدل ضربات القلب تقريبا 75 نبضة في الدقيقة. الكاردياك سايكل لها مراحل كتيرة جدا، تمام؟ بندرسها في عشانها كتيرة وفيها تفاصيل كتيرة بندرسها ان شاء الله في لقاء مستقل. لكن هنتعرف على بعض الافكار المهمة بس في الكاردياك سايكل. وقبل ما ادخل فيها نبص كده على الصورة اللي قدامنا دي. ده شكل مبسط كده للكاردياك ماسل. دول التو اتريا رايت وليفت، دول التو فانتريكلز برضو رايت وليفت. بين التو اتريا والتو فانتريكل عندنا الايفي فالفز، على الشمال في عندنا مايترال فالف، على اليمين عندنا ترايكاسبيد فالف. بعد كده من التو فانتريكلز سواء كان ليفت ورايت طالع عندنا تو جريت فيزلز اللي هم اورتا اند بالمونري. طبعا الاورتا طالع من الليفت فنتريكل والبالمونري طالع من الرايت فنتريكل. الصمامات الاثنين اللي موجودين على اول اورتا والبالمونري اسمهم سيميليونر فالفز، والصمامين اللي بين الاتريا والفنتريكل نقول عليهم اي في فالفز. كل صمامات القلب زي ما احنا عارفين بتبقى ثلاثيه الشرفات ما عدا الميترال فالف. نتكلم عن مراحل الكاردياك سايكل ودي مهمه جدا لفهم اسباب الهارت ساوندز. احنا عندنا عضله القلب بتنقبض وترتخي بشكل متتابع ومتتالي، وهي سايكل مستمره، ولكن لاسباب توضيحيه بنقسمها للمراحل الاتيه. اول مرحله اسمها اتريال سيستول اللي هو انقباض الاتريوم، وفي المرحله دي الاتريوم بينقبض ويعدي الدم للفنتريكل. ثم بعد كده فنتريكولار سيستول، ينقبض الفنتريكل ويضخ الدم الى الجريد فيزل. طبعا لما اقول فنتريكل اقصد رايت والليفت. يضخ الدم الليفت هيضخ عن طريق الاورطه للجسم كله، والرايت
هيضخها عن طريق البالمونري ارتري للبوست لانجز. بعد كده فنتريكولار دايستول، يبدا الفنتريكل يرتخي علشان يستقبل ويملي بالدم الجديد استعدادا للسايكل اللي بعد كده. الفنتريكولار سيستول 3 مراحل. اول مرحله اسمها ايزومتريك كونتراكشن فيز، ودي بينقبض فيها الفنتريكل، واول ما يبدا ينقبض في الايزومتريك كونتراكشن بيقفل الاي في فالف طبعا، وكان قبل كده السيميليونر مقفول. اذا عند اللحظه دي بتحول الفنتريكل الى غرفه مغلقه. all valves are closed، وعشان كده قلنا كلمه ايزومتريك يعني لا يتغير حجم الدم جواه. ايزومتريك كونتراكشن فيز. طيب بعد كده يبدا الضغط الفنتريكل يعلى عن الاورطه والبالمونري، ويبدا ضخ الدم في البالمونري وفي الاورطه، مرحله بنقول عليها ماكسيمم ايجكشن فيز، مرحله الضخ الاساسيه. بعدها يبدا يهدى معدل الضخ، مرحله بنقول عليها ريديوسد ايجكشن فيز، مرحله الضخ البطيء. المرحله اللي بعد كده فنتريكولار دايستول. فنتريكولار دايستول بتبدا بايزومتريك ريلاكسيشن فيز، بيبدا يحصل ارتخاء في الفنتريكل. اول ما يبدا يحصل ارتخاء في الفنتريكل بيقفل السيميليونر والاي في مقفول، يبقى all valves are closed while the ventricle is relaxing، عشان كده نقول عليه ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. بعد كده يفتح الاي في، يندفع الدم من الاتريا الفنتريكل ويبدا يملى الفنتريكلز بسرعه، فنقول على المرحله دي رابيد فيلينج فيز، ثم بمعدل بطيء ريديوسد فيلينج فيز، وكده يبقى خلص الدايستول. طب المرحله اللي بعد كده هي ايه؟ هي الاتريال سيستول بتاع السايكل اللي بعد كده، وعندنا تفاصيل كتيره جدا في الكاردياك سايكل عن القصه دي. لكن احنا قصتنا النهارده هي هارت ساوندز، يعني انت بتبص على المراحل دي علشان تستنتج ايه المرحله اللي فيها ميكانيكال ايفنت ممكن يديك هارت ساوندز، تمام؟ وهنربط ده حالا بالكاردياك سايكل، فانا او بالهارت ساوندز، انا مش عايز من الكاردياك سايكل دلوقتي الا ربطها بالهارت ساوندز. جميل. طيب هارت ساوندز باكد على تعريفها تاني، هي عباره عن ميكانيكال ويفز produced by vibration of the cardiac structures during the cardiac cycle. طيب سؤال، ايه بقى اللي ممكن يحصل اثناء الكاردياك سايكل ويديك صوت؟ رقم 1 valve closure of valves. طيب حاول تفتكر معايا كده، كان الفالفز بتقفل امتى وفي اي مراحل؟ لو رجعنا لحظات كده، كان في عندنا اول ما الفنتريكل بيعمل ايزومتريك كونتراكشن فيز كان بيقفل ايه يا جماعه؟ بيقفل الاي في فالف، يبقى ده ممكن يديك صوت. برضو في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز كان بيحصل كلوجر للسيميليونر فالفز، الحاجات دي مهمه جدا وبيصدر عنها اصوات. رقم 2 كونتراكشن اوف ذا كاردياك ماسل. طيب افتكر كده، كان عندك اتريال سيستول، طب بس الاتريا ده عضله على قدها كده تديك صوت، بس صوت على قده كده ضعيف جدا. وفي عندك المرحله بتاعه الايزومتريك كونتراكشن ويليها الماكسيمم ايجكشن، المرحلتين دول فيهم انقباض قوي يديك صوت. vibration of great vessels as blood is ejected into them، ده اي مرحله في الكاردياك سايكل ينطبق عليها الكلام ده، ماكسيمم ايجكشن فيز. يبقى قدرنا نربط ما بين الكاردياك سايكل والهارت ساوند. نتكلم بتفاصيل اكتر. احنا عندنا الهارت ساوندز بنقسمها الى مجموعتين كبار، نورمال اب نورمال. في الشخص السليم انت مش هتسمع الا النورمال. النورمال هارت ساوندز 4، S1 S2 S3 S4، 4 اصوات نورمال. 2 منهم بتسمعوا بالسماعه الطبيه، تمام، العاديه الكلاسيكيه، والاثنين التانيين ما بتسمعوش بالسماعه في الظروف العاديه. يبقى انا عندي صوتين مسموعين بالسماعه S1 S2، وعندي صوتين تانيين ما بتسمعوش بالسماعه نقول عليهم inaudible heart sound اللي هو S3 و S4، وفي تفاصيل هتكلم عنها دلوقتي. يبقى في عندي S1 S2 بتسمعوا بوضوح بالسماعه العاديه ايا كان جودتها، والصوت الثالث والرابع ما بيسمعوش بالسماعه وان كان الصوت الثالث له بعض الاستثناءات البسيطه. الابنورمال هارت ساوندز كتيره، بس اهمهم واشهرهم بالنسبه لنا حاجه اسمها ميرمر وحاجه اسمها جالوب رزمه. بنسمع اصوات القلب ازاي؟ بنسمع اصوات القلب عن طريق حاجتين، اشهرهم طبعا السماعه الطبيه الكلاسيكيه، وهتكلم حالا عن اجزائها وطريقه استخدامها. الجهاز اللي بعد كده
اللي هو فونوكارديوجراف. ده جهاز امكانياته عاليه جدا، بيسجل اصوات القلب كلها. السماعه دي تسمع الصوت الاول والثاني بس. في الشخص الطبيعي لو تسمع اكتر من الاولاني والثاني غالبا ده بيبقى اب نورمال، وله ضوابط هتكلم عنها. بعد كده في جهاز الفونوكارديوجراف بيسجل كل حاجه تصدر عن القلب، وذا نورمال، اب نورمال، سترونج، ويك، كله بيتسجل. طيب نبص على اجزاء السماعه الطبيه، وده مهم جدا، مهاره استخدام السماعه الطبيه. السماعه الطبيه فيها الجزء الاولاني ده اللي بنلبسه كده في ودنا، نقول عليه اير بيس. الجزء الثاني ده نقول عليه اللي بنحطه على الصدر عين نقول عليه شيست بيس. لما بنيجي نلبس الاير بيس لازم السماعه الطبيه يا جماعه بتبقى يعني بتضم لقدام كده زي ما احنا شايفين، الزاويه دي بتضم الايه لقدام كده. لما اجي البسها لازم اخليها في الوضعيه دي والبسها كده. طيب ليه كده؟ ما ينفعش بالعكس كده، ما ينفعش. ليه؟ لان ده اتجاه الاذن الخارجيه في الانسان، وهو ده اللي يديك بيست هيرنج. كده انت لبستها كده لبستها مظبوطه. طيب نيجي للجزء الثاني نقول عليه شيست بيس. الجزء العريض ده في شيست بيس نقول عليه دايافرام، وده نقول عليه كون. السماعه بتبقى مفتوحه لحاجه واحده بس من الاثنين في نفس الوقت، يا الدايافرام يا الكون. يعني لو فاتحه على الدايافرام تبقى مقفوله بالنسبه للكون، والعكس صحيح. طيب بعرف ازاي؟ طبعا لو بصيت هنا بالتكرار هتقدر تعرف، ولكن الافضل ان احنا نلبس السماعه وبعد كده نخبط خبطه صغننه كده، وبعد كده غيرها على الوضعيه الثانيه. بتسمع كليك صوت كليك كده، مع تغيير الوضعيه الجديده تسمع كليك. الصوت الوقت بقى هادي جدا. طب اتاكد تاني، ارجع كده الاقيها واضحه جدا، يبقى كده وضعها وهي مفتوحه. احنا غالبا في معظم الاحيان بنستخدم السماعه على الدايافرام، نادرا لما نحتاج الكون في بعض حالات الكارديولوجي. فالاستخدام العادي سواء في قياس الضغط او سماع اصوات القلب العاديه او في الكشف العادي غالبا بنستخدم الدايافرام، فتبقى مفتوحه بالنسبه للدايافرام ومقفوله بالنسبه للكون. طيب بنسمع اصوات القلب بالسماعه، الصوت الاول والثاني، والصوت الثالث احيانا لظروف معينه، والرابع ما يسمعش بالسماعه على الاطلاق. فونوكارديوجراف زي ما احنا شايفين في الصوره بيرسم اصوات القلب سواء كنا بنتكلم عن نورمال ولا اب نورمال، ايا كان الاب نورمال وايا كان الصوت قوي او ضعيف. مهم جدا ان نعمل كومباريزون ما بين الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. S1 S2. طيب S1 موجود فين في الكاردياك سايكل؟ فيرست هارت ساوند ات ذا اونست اوف سيستول، يعني في اول السيستول. S2 موجود في اول الدايستول. ولما بتسمع S1 و S2 هم دول اللي بتسمعهم بالسماعه العاديه في الشخص الطبيعي. المسافه ما بين S1 و S2 هو ده السيستول، وما بين S2 و S1 بتاع السايكل اللي بعدها هو ده الدايستول. السيستول في الحاله الطبيعيه 3/10 ثانيه، والدايستول حوالي 5/10 ثانيه. فطبيعي المسافه بين S1 و S2 صغيره. S2 و S1 بتاع السايكل اللي بعدها مسافه اطول شويه. فكلاسيكالي هنسمع اصوات القلب S1 S2 S1 S2 S1 S2، والمسافه بين S1 و S2 اقل شويه ما بين S2 و S1 بتاع السايكل اللي بعدها. ولما بسمعهم بقدر اميز السيستول من الدايستول، وده مهم جدا عشان اقدر اصنف الميرمرز. هل انت سمعت الميرمر ده في السيستول ولا في الدايستول؟ لازم تقدر تحدد. S1 كونسايد ويز يعني يتزامن مع ايه في الكاردياك سايكل؟ S1 يتزامن مع الايزومتريك كونتراكشن فيز والماكسيمم ايجكشن فيز، واس2 يتزامن مع ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. كده لو انا جيت اسالك عن الكوز بتاع الساوند هتقدر تجاوب على طول. تمام؟ وحالا هنتكلم عن الكوزز. المده بتاعت S1 15% ثانيه، S2 1/10، يعني S1 مدته اطول، وده بيبان قوي في الرسمه بتاعت الفونوكارديوجراف كاركتر. الصوت الاولاني بقى السوفت لو باتشد، والصوت الثاني شارب هاي باتشد. طيب بيتش اللي هو تردد الصوت، فلما يقول لك صوت هاي باتش ده صوت رنان زي صوت الفيميل كده، والصوت اللي هو اللو باتش ده صوت غليظ زي صوت الميل. بس في الواقع وانت بتسمع بالسماعه الحاجات دي يصعب تمييزها الا عند الدكاتره المحترفين المتخصصين في الكارديولوجي. طيب لو جينا نقول الاسباب، لو انت عايز تقول اسباب سهل خالص، انت ترجع بقى كونسايد ويز ايزومتريك كونتراكشن فيز والماكسيمم ايجكشن فيز. ايه في الماكسيمم ايجكشن فيز اللي يدي صوت، وايه في الايزومتريك كونتراكشن يدي صوت؟ اول حاجه عندنا في اول ايزومتريك كونتراكشن فالف كلوجر اوف مايترال فالف،
ده يكفي حتى انك تقول كلوجر اوف مايترال فالف لان ده السبب الرئيسي. رقم 2 ذا فايبريشن اوف ذا كونتراكتنج كاردياك ماسل، والكاردياك ماسل بتنقبض بقوه بسرعه تديك فايبريشن. كمان الماكسيمم ايجكشن فيز بيديك فايبريشنز في الاورطه والبالمونري، والدم بيتحرك جواهم اثناء عمليه الضغط. يبقى 3 اسباب: فالفولار كوز اللي هو كلوجر اوف اي في فالف، رقم 2 فنتريكولار كوز اللي هو فايبريشن اوف ذا كونتراكتنج فنتريكولار ماسل، وفاسكولار كوز فايبريشن اوف اورتا اند بالمونري as blood is ejected into them. اس 2 كونسايد ويز ايزومتريك ريلاكسيشن فيز. لو رجعنا بالذاكره كده ايه في الايزومتريك ريلاكسيشن اللي يديك صوت؟ ارجع كده هتلاقي كان في اولها كلوجر اوف سيميليونر فالف. اهم حاجه عندنا في اس 1 واس 2 ان هم سببهم الاساسي كلوجر اوف فالفز. اس 1 سببه كلوجر اوف اي في، اس 2 سببه كلوجر اوف سيميليونر. دي اهم معلومه ما ينفعش ننساها على الاطلاق. بيتسمعوا فين؟ الصوت الاولاني بيتسمع على الميترال اريا والترايكاسبيد اريا، والصوت الثاني بيتسمع على البالمونري اريا والاورتيك اريا. وبكده يبقى وصلت لنهايه الحلقه الاولى من الهارت ساوند. نشوفكم قريبا في الحلقه الثانيه اللي هدي فيها ما تبقى من تفاصيل في الهارت ساوندز. شكرا والى اللقاء.